عندك برد شديد جدا، تجيب ليمونة وتشويها زي ما انت شايف كده، وتفضل تقلبها حتة حتة. تقوم بعد كده تقوم عامل ايه؟ مقشرها، قشر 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 قشر، وتقوم شقيقها نصين، وتقوم عاصرها، تنقي منهم البذر وتحط عليهم معلقتين عسل زي ما انت شايف كده، وهتدعي لي عشان انا جربتها بنفسي. تعالى بقى كلنا كده نقعد نتفرج على اللؤلؤ ده بيطلع ازاي. بيطلع بطريقة عجيبة وغريبة زي ما انتوا شايفين كده. يدخل المغسلة دي يفضل يتغسل وبتاع، وزي ما انتوا شايفين كده بيطلع، وهيطلع بكمية رهيبة جدا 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 زي ما انتوا شايفين كده. يعني الطبق ده يخلي الدنيا كلها مليونيرات. تخيل نفسك قاعد في دولة أوروبية وعندك الكلب الجميل ده، ونسيته بره البيت في عز التلج اللي هو فيه ده. لما فتح له الباب مش عاوز يعبره، زعلان. جايب للمكنه جزمه علشان تلمعها. ما دي مش جزمه عاديه، دي جزمه العيله كلها. القطط تملي بتحط نفسها في مواقف غريبه وعجيبه. يعني لقى سمكه جوه الحوض عاوز يدخل. هي دي فاكهه ولا دي ايه؟ ولو فاكهه يا جماعه قولوا لي اسمها ايه، لان بص بيطلعها بشكل غريب جدا. قتل التمساح ويقطع ديله علشان ياكله ويحمره ويعملوا شوربه. الكلام ده فعلا حقيقي، واي دولة اللي بتاكل التماسيح البنت دي جننتني بطريقة غير عادية وغير متوقعة. صبت الكاس اللي هي بتشربه ده، المفروض اللي هي تشرب منه، سابت الكاس وهوب بلعت الازازة حتة حتة. يا جماعة في الفيديو ده غريب وعجيب. بص الفيديو، المفروض دي شربت 3/4 الازازة في بق واحد، دخلت على الكوباية. يا نهار ابيض على اللي بيحصل. بالراحه يابا، بالراحه يا عم الحاج. اشرب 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 اسرع واحده. اتحدى اي حد يشرب الازازه الكبيره دي ال2 رتر في الكوكا كولا في 10 ثواني. مش ممكن. اهو ده بقى الغريب والعجيب بعينه، وهي اصلا كلها قد كده. طب ودت فين دي؟